مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عذاب عظيم. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. ومن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف نار فالنار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطعهم والله عليم حكيم. तरतीब थी हमारी वो हज़रत कारी साहब ने भी आपको बताई होगी। यानी बुनियादी जो चीज़ थी वो लहजा था, ज़्यादा फोकस जो हमने किया वो लहजे को किया। उसके बाद तलफ़ुज़ भी थे और इसी तरह ज़ब्त भी था और इसके साथ साथ कॉन्फिडेंस वगैरह, ठीक है, और ये सारी चीज़ें वज़ाक़ता वगैरह होगी। तो इन सारी चीज़ों को हमने मलहूज़ ख़ातिर रख के सब चीज़ों को देख के हमने जो है वो नतीजा मुरतब किया है। लेकिन साफ ज़ाहिर है कि ज़्यादा जो नंबर थे वो लहजा के ही थे। तो जिस बच्चे ने लहजे में ज़्यादा नंबर लिए हैं, अच्छा पढ़ा है, तो उसकी यकीनन पोजीशन भी आई है। तो अल्लाह ताला से हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला जो है वो हम सब को देखें। ये दुनिया के मुकाबले हैं आजकल के दौर में, कहीं पे क्रिकेट का मुकाबला है, कबड्डी का मुकाबला है, माल दौलत का मुकाबला है। तो ये दुनिया के मुकाबले हैं
اور آپ کتنے خوش نصیب لوگ ہیں کہ آپ دنیا کے مقابلوں کو چھوڑ کے قرآن کے مقابلے میں آپ لوگوں نے حصہ لیا. یقیناً آپ سب جو ہے وہ ویسے سعادت ہیں اور خوش قسمت لوگ ہیں. اور سب سے بڑھ کر حضرت قاری صاحب جنہوں نے اس دور میں افراتفری کے دور میں اتنا عظیم قدم اٹھایا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کی آمد کو بھی اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے. اب ہم چلتے ہیں رزلٹ کی طرف. رزلٹ ابھی اناؤنس کریں گے. تو آج کے اس مقابلہ میں جو سب سے پہلے جس بچے نے پوزیشن حاصل کی ہے وہ ہے حافظ محمد احمد کیفی صاحب. ماشاء اللہ. ادھر آ جائیں بھائی. حافظ محمد احمد کیفی ادارے صاحب کی ٹیم بھی آ جائے, جو ان کے ساتھ مہمان ہیں وہ بھی آ جائے. فرسٹ پوزیشن آج کے اس مقابلہ میں جس بچے نے حاصل کی ہے اس بچے کا نام ہے حافظ محمد احمد کیفی صاحب. پکڑے بیٹا. ہاتھ میں